لك انا عامل حادث ولا جسمي مكسر، العمى بعيونك، وانت جاي عم تطالبني بالمصاري. ماشي، اهلا وسهلا. لك ولي على قلبي، راح الرجال. لك شوفي شو صاير معك. اخ، عم يطالبني بالمصاري ليك وجاي يشق علي. روح اتركي عنا. شوفي احكي لي شو صاير معك. لك روحي هلا، روحي. اخ آه. انا عامل حادث، منين بدي اجيب لك مصاري هلا؟ جسمي كله مكسر، بدل ما تيجي تشق علي يا ساقط يا كلب. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. تفضل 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 تفضل، تفضل. سكري تمك بقى، كرهتيني الاعلانات كلها. خير خيي، مع قلبك شر، خير شو صار معك؟ اخ يا ابو اكسم، كنت على سكة القطار عم اربط بوطي، مرق القطار وطالع منه الشوفير عم يشوبر، انا وعلي راسي دحني كفي زتني 50 متر بالوادي، وفي تراكتور عم يحفر الارض، علقت بالسكه تبعيته، شقفني جعلكني عظامي كسرها، اخ ما ضل فيني شي صاغ طلع. كسر الشر يا اخي، انكسر الشر. اشتهيت لك شوية هالغراض وهالديون امانة الله بتنساها، واذا بدك تقوم تحمم قوم تحمم. ما بينقصك واجب. ها ليكو اجا ابو عاطف. سارة استقبلي. اهلا وسهلا. تفضل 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 تفضل. على السلامة، على السلامة يا ابو عطا. إيه سكري تمك، قرفتيني الاعلانات. خير خير يا ابو عطا، من خدمك الخدمة ومطحب شكل الطحبة. يا خي ابو عاطف طلع علي تركس، ايه والله كتربيلر يا اما فولفو، شقفني جعلكني لك بشفراته فرشالي اسناني، ما ضل فيني شي صاغ طلع. ولك خيي، مو على اساس ضاربك قطار ونزلت تحت سكة تراكتور انفلحت؟ ولك بعد ما خلصت من التراكتور اجاني تركس يفضح غريمك، شو بتخربطني بالحكي. سلامتك يا ابو عطا، اشتهيت لك شوية غراض. ليكو مشان موضوع الحساب يلي بيني وبينك، ابي يستاهلوا فراطه 7 8 9 مليون، ايوه مسامح فيه، وإلك اخ شو ما بتحتاج تكرم عيونك. بارك الله فيك يا ابو عاطف. هي امانة اذا بدك تتحمم في التحمم. انت الله يغضب عليك، بدك مني 175 ألف، قرأتني اتصالات ورسائل، بده مني 9 مليون سامحني فيه. ليكو اجا ابو نوفل، شو جايب معه؟ سارة. الحمد لله على السلامة يا أخي أبو عطا. يا محمد قتلني الشوق. حبيبي ليش عم تشيلهم؟ لسه ما بيكون لحم الجرح. أيو جرح؟ أيو جرح؟ شبي؟ شو أي جرح؟ والحادث من يومين. أيوه حادث لك مجنونة، أنا ما كان معي مصاري، عملت هالقصة مشان أتهرب من الديون. يخرب بيتك عم تكذب علي أنا كمان. جهزي حالك الأسبوع الجاي مشان ما ينخرب بيتك، رح يدعسك كاميون بست محاور كرمال رفقاتك ابتسام وفتكات وتماضر. بدي منا مصاري ولا شو نسيتي؟ لا والله ما بدي. يا مجنونة، 25 ألف شاش عملنا 13 مليون و175 ألف غير الغراض. لهيك صار في سوزوكي برا؟ إيه لك أنا نازل على سوق الهار، روحي حملي هالفنينات والساحر، روحي رح بدل ثيابي واطلع. قال ما بدها. الله يرزقني كل يوم حادث.